ليا الشرف والدي الشهيد اللي افتخر بإنجازاته، فعزني إنه كان بينزل للدفاع عن كل شبر في الوطن وباستماتة عرض حياته ألف مرة للضياع. مستاهلش كره أبدا أو شماتة، وأحب أفكركم جميعا لو نسيت اللي انحرر دلوقتي منه قد إيه، وعشان آمنا بالقدر وبالشهادة قلنا لعبالك للوطن أفضل عبادة. اللهم الاعتراض أكيد دي حاجة مكتوبة، أنا حبقى زيه مش هخاف.